بسم الله الرحمن الرحیم. मैं अपने भाई होनहार साथी जनाब कारी मोहम्मद शकील साहब दे के गुजारिश करांगा कि माइक ते आन तशरीफ़ लियान, कुरान मजीद फुरकान हमीद की तिलावत फरमा के साढ़े दिलों नूं रोशन करन जनाब कारी मोहम्मद शकील साहब. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا فبأي أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة بسم الله الرحمن الرحيم. وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى إنهم كانوا هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا فبأي آلاء ربك تتمارى هذا نذير من النذر الأولى أزفت الآزفة
ليس لها من دون الله كاشفة أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون فاسجدوا لله واعبدوا أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون فاسجدوا لله واعبدوا بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله ومولانا